دولة مدنية ماشي عسكرية، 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 دولة مدنية ماشي عسكرية. خاوتنا شوية جدية برك، شوية جدية، parce que ولا باش نغنوا انا دوك هكا كل واحد يروح للاستوديو ويغني، شوية جدية، ماذا بكم تعاونونا ونعاونوكم، رانا كاع على هدف واحد هو تحرير الجزائر، رانا كاع على هدف واحد هو تحرير الجزائر. خاوتنا نوحدوا كلمتنا ونوحدوا صوتنا. بارك الله فيك. كي خرجنا الفند خرجنا بنيتنا باش نحو العصابة اللي كاينة، واليوم الدبزة ولات بيناتنا، على بيها ما نجمناش نافونسي، لازم نعاودو نوحدو كلمتنا، إلا حبينا نرجعو دراهمنا، يا قلنا ماشي العسكر يحكمنا، حنا هما ولاد اللي سيدي. خلوني نستشفى بالسعيد. خرجنا بنيتنا باش نحو العصابة اللي كاينة، واليوم الدبزة ولات بيناتنا، على بيها ما نجمناش نافونسي، لازم نعرفو نوحدو كلمتنا، إلا حبينا نرجعو دراهمنا، يا قلنا ماشي العسكر يحكمنا، حنا هما ولاد اللي سيدي. جيبونا جديد، جيبونا جديد، ماشي عبيد، جيبونا جديد، جيبونا جديد، خلوني نستشفى في السعيد. خرجنا الفند خرجنا بنيتنا باش نحو العصابة اللي كاينة، واليوم الدبزة ولات بيناتنا، بلا بيها ما نجمناش نافونسي، لازم نعاودو نوحدو كلمتنا، إلا حبينا نرجعو دراهمنا، لازمنا ماشي العسكر يحكمنا، جيبونا جديد. جيبونا جديد، جيبونا جديد، خلوني نستشفى في السعيد. خرجنا الفند خرجنا بنيتنا باش نحو العصابة اللي كاينة، واليوم الدبزة ولات بيناتنا، على بيها ما نجمناش نافونسي، لازم نعاودو نوحدو كلمتنا، إلا حبينا نرجعو دراهمنا. قلنا ماشي العسكر يحكمنا، احنا هما ولاد هذه MPCD. جيبونا جديد، جيبونا جديد، احنا احرار ماشي عبيد. جيبونا جديد، جيبونا جديد. خاوتنا نعاودو نذكروكم، قلناها ونعاودوها، نريدها مدنية لا نريدها عسكرية، نريدها دولة مدنية ماشي دولة عسكرية. هذه باش نكونوا كاع على اتفاق، ماشي عسكرية دولة مدنية، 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 ماشي عسكرية. خاوتنا خاوتنا قلناها ونعاودوها، شرف كبير لينا انه كاين معنا مجاهدين ومجاهدات هم يجوا يقعدوا معنا، لانه الرسالة تاعنا رسالة صادقة خالية من المصالح الشخصية. رسالتنا صادقة خالية من المصالح الشخصية. احنا ما حابين والو، انا حابين بلادنا تفرغ ونروحوا نعيشوا حياتنا كما كنا عايشينها من قبل، ما رانا طامعين في والو. احنا مواطن جزائري، انا مواطن جزائري، مواطن جزائري ابن حي شعبي، وتحب تجي مرحبا بك. جزائر حرة نوفمبرية، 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 جزائر حرة نوفمبرية. خاوتنا نعاودو نزيدو نجددو النداء واحد اخر، بالك راهم التحقوا بينا ناس جدد، نقولوا لهم مجمع انسان تحصل على شهادة البكالوريا، مبروك عليك وان شاء الله ربي يوفقك. جيبوا لنا الكاس ويعطوا بالله l'essence، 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 جيبوا لنا الكاس. ان شاء الله ربي يحفظكم، ان شاء الله ربي يبارك فيكم. خاوتنا خاوتنا ان شاء الله ربي يبارك فيكم، وان شاء الله كي اليوم زيدوا تجيبوا la licence وال master ولما لا تفتونا ان شاء الله. ديروا في بالكم بلي نتوما الجيل الجديد للجزائر، نتوما اللي راح ان شاء الله تتكونوا في ظل جمهورية جزائرية ديمقراطية اجتماعية في اطار المبادئ الاسلامية. ان شاء الله نتمنى لكم كل الخير، والله العلي العظيم غير شرف كبير لينا انه يكونوا عندنا خاوتنا متمكنين من العلوم الدنيوية. شرف كبير لينا، شرف كبير لينا نولوا كاع des licenciés وكاع des masters، شرف كبير لينا حنا اللي نبنيو بلادنا ان شاء الله. ان شاء الله حنا اللي نبنيوها، هما ريبوها وحنا نبنيوها، هما باعوها وحنايا نجيبوها.